جی ہارون، جی ابھی آپ کا ٹیسٹ سٹارٹ ہوگا۔ آج آپ کا جو ٹیسٹ ہے وہ پارہ نمبر 16 سے لے کر پارہ نمبر 20 تک ہے، جی اور جو رولز ہیں وہ یہ ہیں کہ سب سے پہلا کویسچن آپ پر ہوگا، آپ نے اپنی مرضی سے ایک رکوع سنانا ہوگا، کوئی بھی رکوع آپ اپنی مرضی سے سنا سکتے ہیں، جو بھی آپ کو آسان لگے۔ جی اس کے بعد 8 کویسچن ہوں گے، آٹھ کویسچنز جی ہوں گے، جن کے طریقہ کار یہ ہوگا کہ میں آیت پڑھوں گا، اس کے ساتھ آپ نے وہ آیت ملا کے آگے 2-3 آیتیں یا جتنی بھی آگے میں پڑھانا چاہوں وہ آپ نے پڑھنی ہوگی۔ جی اور جو لاسٹ کویسچن ہوگا وہ میں آپ کو ایک رکوع بتاؤں گا کہ یہ رکوع پڑھیں، تو وہ ایک رکوع پھر آپ نے میری مرضی سے پڑھنا ہوگا۔ جی ٹھیک ہے، ٹوٹل نمبر 100 ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آپ کتنے حاصل کرتے ہیں، اور آپ کی جو مارکنگ ہے وہ علامہ حبیب الرحمان صدیقی صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مارکنگ کریں گے، پھر آخر میں جو ریزلٹ ہوگا وہ آپ کو سنائیں گے۔ جی تو آپ ریڈی ہیں؟ جی ریڈی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ بھی تعوذ اینڈ تسمیہ ایک دفعہ پڑھ لیں، جی تعوذ اینڈ تسمیہ ایک دفعہ پڑھ لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، پہلا سوال آپ پڑھیں، اپنی مرضی سے کوئی ایک رکوع پڑھیں جو آپ کو صحیح یاد ہے۔ جی کون سے بھی پارے میں سے؟ جی 16 سے لے کر 20 پارہ میں کوئی ایک رکوع آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جی قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير فَلَا وأبقى۔ أُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ، دوبارہ پڑھیں یہاں سے۔ جی کہاں سے؟ فَلَا أُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا بالبينات قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا في البينات عَلَى قالوا مَا لن جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات آه، قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات وَالَّذِي فَطَرَنَا والذي فطرنا فقد ما أنت قاد إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك
أولئك لهم الدرجات الأولى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى جی صحیح. ولقد أو صدق جی اللہ العظیم. صدق ٹھیک ہے. الله العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقال وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى جی صحیح. جزاک فأكلا اللہ. منها. جی تیسرا کوشچن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ام اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لو كان هؤلاء لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لو كان آلهة دوبارہ سے پڑھیں. لو کان فیہما آلہۃ. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لو كان هؤلاء ام آلهة ما ورد اتخذوا من دونه. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر ما قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم موردون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون صدق اللہ وقالوا العظیم. صدق الله العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون حصيصها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر لا وتتلقاهم لا جي یہ آیت لا دوبارہ سے. يحزن لا يحزنهم زا کے الفزع اوپر پیش ہے. الأكبر لا يحزنو. لا يحزنهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا جزاک اللہ. فقل أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن
الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلاة ومساجد يذكر فيها اسم وبيع وبيع وصلاة ومساجد وصلوات جی صوامع وبيع وصلوات وس وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم جزاك وقوم الله. لوط بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون وتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمده به صدق من الله. مال صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكوات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها ويضيء ولو لم تمسسه نور على نور يهدي الله لنوره على من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس إن الله بكل شيء عليم ويضرب الله الأمثال للناس إن الله بكل اللہ نہیں ہے شيء والله بكل جی ٹھیک ہے. شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال جزاک اللہ. رجال بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى قوم الذين كذبوا بآياتنا فقلنا اذهبا أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا ولقد آتينا موسى وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. آپ ایک آیت پوری سنیں. وَلَقَدْ جی آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى قوم الذين كذبوا بآياتنا إلى القوم الذين
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذب الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا صدق وكلا اللہ ضربنا له. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون أتتركون وزروع ونخل تلؤها حظيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين جزاک اللہ. فاتقوا الله. جی بیٹا یہ آپ کے 9 کوسچن پورے ہو گئے ہیں. ایک آخری جو کوسچن ہوگا اس میں آپ نے پورا رکوع سنانا ہوگا اور وہ رکوع ہے 20 پارہ کا پہلا رکوع آپ پڑھیں. 20 پارہ جی جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے. جی بسم الله الرحمن الرحيم أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهار وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم ما في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شق منها بل هم منها أمون وقال الذين جزاک اللہ. ماشاء اللہ آپ کے 10 کوسچن پورے ہو چکے ہیں. تو میں آپ سے 2-3 منٹ کا وقفہ لیتا ہوں پھر آپ کو ریزلٹ بتاتے ہیں. جی ہارون. جی بیٹا ابھی علامہ صاحب آپ سے بات کرتے ہیں, آپ کو آپ کا ریزلٹ بتاتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بیٹا ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا ہے. 2 آپ نے غلطیاں کی ہیں حرکات میں اور 2 آپ نے غلطیاں کی ہیں منزل پڑھتے ہوئے. تو 92 نمبر آپ کے آئے ہیں. ماشاء اللہ. مزید محنت کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا. ماشاء اللہ بہت خوبصورت پڑھتے ہیں آپ. ٹھیک ہے جزاک اللہ. جی ہارون آپ کو آپ کا ریزلٹ پتہ چل گیا؟ جی 92 مارکس ہیں آپ کے. 2 آپ نے غلطیاں کی ہیں جو آپ بھولے ہیں, اور 2 جگہ پہ آپ نے ایک جگہ پر پیش پڑھنی تھی اور آپ نے زبر پڑھی ہے, اور ایک جگہ پر شاید ایک جگہ پر زبر پڑھنی تھی اور آپ نے وہاں پر بھی پیش پڑھی ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ پاک آپ کو مزید محنت کرنے کی, مزید اچھا پڑھنے کی توفیق بخشیں. تو ابھی آپ کا ٹیسٹ مکمل ہوتا ہے. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم.